هذا من فضل ربي، اللهم لك الحمد والشكر. ان الله لا يضيع اجر من احسن عملا. بكل صراحه، هاد اللاعبين رغم ضيق الوقت اللي جهزنا فيه، ولكن لاعبين اللي خدموا بواحد الاخلاص كبير، بواحد الروح ديال الوطنية كبيره، كانوا عارفين شنو باغيين من اول يوم ومشاو معنا. الحمد لله، تاقوا، مشاو معنا في داك الشيء اللي باغيين، وكانت واحد الروح جميله، لاننا انا كنامن بان الاخلاص في العمل، الاحترافية في العمل، الجدية في العمل، احترام القميص اللي كيتلبس يفوق les qualités technico-tactiques. mais هاد الرجال هادو بينوا على هاد الشيء هذا اللي سبق ليا كله وقلته من شهر 10، من اول concentration، وكان الحمد لله ديما في العينين ديالنا هو اننا ناخذوا la coupe. الحمد لله، ربي وفقنا مرة اخرى، هذا فضل من الله. هاد اللاعبين ما نقدرش نوصف لك كيفاش عشت بيناتهم، كيفاش عشت معاهم من اول يوم وانا كنتشرف بهم الى هذا اليوم. انا محظوظ ان عندي رجال بهذا القلب وبهذا الروح وبهذا العطاء وبهذه الكره هذه. كابتن، كلمة للجمهور المتواجد في الملعب وفي المملكة المغربية هناك. فالمقوله ديالي اللي تنقول ديما، حنا عندنا اجمل جمهور واحسن جمهور في العالم. انتم شفتوا اليوم كيفاش كان طيلة المشوار، كيفاش كان داعم كبير لينا، وكما ذكرتوا انتم من قبل، مقابله اللي تمتع بها اللي حضر واللي شافها عبر التلفاز كانت شيقه. يمكن حنا تاثرنا شوية بالاصابة ديال البركاوي، خصوصا في غياب تيسودالي. تاثرنا كذلك بالاصابة الثانيه، اضطرينا اننا نتعاملوا مع المقابلة فاش ما دخلناش مزيان في الشوط الثاني، اضطرينا اننا نتعاملوا مع les changements. لعبنا بثلاثة اللور، من بعد عاوتاني رجعنا اننا ردينا اربعة الخلف، فكانت بزاف ديال المتغيرات. mais الحمد لله، ربي وفقنا اننا درنا الاختيارات الصائبه. مبروك. شكرا لك سيدي. شكرا.